متاخر؟ انا كامل مفيد الخطير، ما حد يحاسبني على تاخير. طلعت من القاعة واشوف لك ازدحام، قلت هاي اكيد سيطرة مختلطة. وصلت ايش طلع؟ ايش طلع؟ لوري مقلوب اربع قلبات. انت غلطان. انا غلطان عمي، والاعتراف بالغلط فضيحة. فوت بابا فوت. ليش متاخر؟ لك احكي ليش متاخر بابا؟ لا بس بابا علي، انا صحيح انا وصلت متاخر، وصلت الباب المسرح لقيت تليفوني ماكو، فانا قلت اذا اطوب راح تحكي عليه وراح تقول لي وسام انت اثول، اكو واحد يطلع من البيت بدون ما يشيك جيبه. انت وصلت الباب المسرح طبت مرة، فانت طاردني علاوه، انا راح اروح اجيب التليفون، ومشكور على هاي الاهانة، راح مرة غلطت. انا جاي اول واحد، جيت ما لقيت احد، قلت اروح اتغدى واجي. شلون اكلت يابسة اتخبط، والله عاجبني اروح العب بلياردو. اروح؟ بابا روح العب. والله بطوله اتخبط رخصت. زين يابا انت ليش تاخرت؟ علي انت من خابرتني انا ايش قلت لك؟ قلت لي بالعلاوي، هاي قبل ساعتين، رجعت خابرتك ورا ساعة هم قلت لي بالعلاوي. لا هنا أنا كنت بنص العلاوي. زين ورا ساعة خابرتك هم كنت بالعلاوي. اي غير بنهاية العلاوي. ما تقول لي العلاوي ايش كبرها؟ منا للعلاوي. بدون ما تدق وتلطم، قل لي ليش تاخرت؟ علاوي من ورا السحب. ابو المولد خبلني، اخابره اقول له ال wire مقطوع، يقول لي اي عيني روح تابعه، ادري هو المسلسل مال الاسطورة وتابعه على خاطر الله. كل ساعة منزل الجوزه علي، ومن اروح له اقول له ليش منزلها؟ يقول لي محمل عليها، هو يطفي الثلاجة والمبرده والتلفزيون، بعد فد مرة تردد من البيت. ما يصير هيك، يجي راس الشهر كل ساعة يرمش علي بالجوزه، يعني شو اسوي لك مثلا؟ ادز لك رسالة بال wire مال سحب لو خابرك بال changeover، الله اكبر عليكم. اطلع برا. اقول لك علاوي شنو الموضوع؟ وانا ايش قد متاخر؟ ساعة ما ادري ساعتين. بعدين شنو داز لي رسالة ايش طولها ايش عرضها؟ كاتب لي بيها اذا تريد تجي تجي، اذا ما تجي لا تجي. علاوي شنو الموضوع؟ هن اربع كلمات يابا. اي علاوي صحيح اربع كلمات، بس معناهن كبير كلش هواي خوش. بعدين علاوي ترى ما يصير والله، ليش وقت انا ابقى black switch ياهل يجي يضغط على مشاعري؟ بس فهمني ليش وقت؟ علاوي بطل الحقد اللي بداخلك، الصفارات اللي بقلبك ذبن علاوي، النيليات اللي بقميصك بطلهن علاوي. هيا لون البرموده؟ بيجي. البيجيات اللي ببرموتك ذبن علاوي، كافي حقد اترجاك. اطلع برا. خدمتك انا علاوي، جوجل صغير بيدك انا، تصفح بيه ايش وقت ما تريد. تفضل. ولاية بطيخ الموسم الجديد نفس الكوميديا القديمة مالتنا وأحلى على المسرح. شاهدوا فريق ولاية بطيخ أسبوعيا كل ثلاثاء وأربعاء وخميس على خشبة مسرح سمير ميس. للحجز والاستفسار الاتصال على الأرقام التالية 077 296 87678 0750 57 84 177.